جبت لكم فكرة سهلة قوي هنعملها من الطرحة. انا هنا تنيت الطرحة نصين، وهنيجي عند الناحية المقفولة هقيس شبر كده وثلاث صوابع، تمام. وهحط دبوس كده عند القياس اللي قسته، وهنزل حوالي 5 صوابع، وهعلم برضه هحط دبوس هنا العلامات دي علشان ما ننساش المكان من غير ما نعلم بقلم ولا حاجة. وهنيجي بقى من عند الجزء ده كده هنزل لتحت جزء كده حوالي شبر، علشان ده الجزء اللي انا هفتحه للاكمام. هي مش هتبقى باكمام، بس ده الجزء اللي هنخرج منه ايدينا. هتني الطرحة بالشكل ده وهسويها علشان اقدر اقص الجزئين او الاتجاهين مع بعض، الناحيتين الشمال واليمين. الجزء اللي انا هقصه صغير قوي، قست كده شبر لتحت، وهشيل بالمقص حتة صغيرة خالص يا دوب تعدي ايدك كده لحد الكتف عندك. وهنفرد الطرحة بعد ما شلت الدبابيس اهو. بصوا الشبر وثلاث صوابع، ونزلنا 5 صوابع، وفتحت الفتحة دي للاكمام. بصوا السهولة، الفتحة اللي فتحناها للاكمام دي هنوديها سرفلة او اوفر، او اتنيها على ايدك تانيتين جوه بعض. هما دول الفتحتين اللي هنعدي منهم الاكمام. تعالوا نشوف بقى هنلبسها ازاي. دي هتبقى كده بولورو، تخيلوا كده الفكرة خلصت. هتلبسيها على اي بيزك، هتلبسيها على بلوزة تكون ضيقة شوية، على شميز تحفة قوي. الطول من ورا مغطي جيوب البنطلون، ومن قدام جاية درابيه كده وطويلة شوية، شكلها تحفة قوي. جربوا الفكرة بجد موفرة جدا وهايلة.